حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم انا وياسين راح نلعب كرة قدم، بس وين؟ بالاستقبال مال البيت. يعني وين نروح؟ الجو مطر، فقلنا خلينا نلعب وين؟ بالاستقبال. فتعالوا وخلينا نشوف شلون راح نلعب. وياسين ايش قال لي؟ قال لي اعرف اسوي الحركات مال كريستيانو ومال هالاند ومال مبابي. تعالوا خلينا نشوف التحديات، يلا. لازم من تشوتها لازم لو هنا لو هنا لو هنا. انا وقاعد، يعني ما اتحرك، انا قاعد اتشوت لو هنا لو هنا لو هنا، فاذا تقول تسوي لهم حركة مال لاعب. يلا العب، يلا. هاي صديتها، ارجع. صديتها، ارجع، يلا يلا، 5 ضربات، يلا. لا ضاعت، الا هنا لو هنا لو هنا، يلا عيد، بعد لك 3 ضربات. هاي صديتها، بعد لك 2، يلا جيبها، قربها قربها شوية، ركز، قربها قربها قربها، يلا قربها، جيبها جيبها بعد، يلا قرب، يلا يلا. ما صديتها، بعد لك ضربة، يلا ركز ركز، وخذ الزاوية اللي تشوت عليها، مثلا تاخذ هاي هاي، خذ الزاوية، يلا يلا يا بطل، لك خذ زاوية، يلا راح اعطيك بعد 5 همين، يلا اريدك تركز، يلا. جول. هسه تعال وقف يمي وسوي لي كاميرا، سوي حركة، عوف الطوبة هسه، عوفها جيبها، يلا هسه تروح سوي حركة مال مبابي، سوي مال مبابي، يلا. بعد، يلا تعال هسه عيد، اريدك تركز من هسه، صح احنا مكان صغير بس اريدك تركز، يلا يلا سدد، حلوة، جول. تعال. اي ملابس جواري عادي. هسه شو تسوي حركة مال من؟ راح اسوي لهم كريستيانو. يلا سوي لهم بالكاميرا. والله بطل، يلا بعد، يلا اريدك اليوم اقويك، اليوم اركزك على كرة القدم، لان انت تحب تلعب كرة قدم، فهذا لازم اقويك. يلا سدد ياسين، يلا يا بطل، يلا حلو، جول. والله قور، والله قور. شوفوا بالبداية كان ضرباته بدون تركيز ومو قوية، فطيته فرص، شوفوا شلون صار قوي. باع رجله، تعال تعال، باع رجله شلون صارت؟ حمراء، صارت حمراء، اي قوية لازم. تعال هسه حركة من هو نسوي له؟ هولاند. هولاند، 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 يلا تعال سوي لنا حركة مال هولاند، يلا. عافية، تعال تقربوا عليه، تعال. شوفوا حبايب قلبي، انا بالبداية ياسين كم ضرب ضربة ولا وحدة قوية، فبعدين اعطيته فرص اكثر، فشوفوا شلون سدد قوي ورجله تأذت طبعا، فاني اريد اصر عليه واريد اسويه ان شاء الله يطلع لاعب، لان هو موهبة من رب العالمين. هو صغير يحب كرة القدم، انا نايم يلعب كرة قدم، انا اطلع فيموت على كرة القدم، فاني ان شاء الله راح اظل وياه، بس اهم شيء دراسته، انا ما اخليه يعوف دراسته، دراسة وكرة قدم، دراسة وكرة قدم حد ما يصير، والله يوفقه. سووا لنا لايك وسووا لنا اشتراك وتابعوا قناتنا.